هو ما فهمتش هاد كديريه، هزيتيه كامل، شفناه كامل، هزيتيه راه الزيت كامل باش طيبيه. بغيت نقادو. هو شاني. طيبي من الكاميرا وطيبي. لا، دوري التليفون، دوري عكس ديك الشعر، دوري. تبارك الله عليك، كي دايرة؟ بخير؟ بالله بخير. لاباس عليك؟ بالله. اشنو سماك الله؟ سميتي سكينة. سكينه، سكينه، شحال في عمرك؟ 27 عام. 27 عام. فين ساكنة سكينة؟ صويرة. دابا حي في صويره؟ آه. انت صويرية؟ اه، صويرية. مزيان. سكينه، 27 عام، الصويره. اش كديري في الحياة سكينة؟ انا خدامة في هادشي ديال لوطيلات. خدامه في هادشي اللوطيلات، مزيان. سياحة. ها؟ سياحة. سياحه، مزيان. و فايته مزوجه؟ آه. عندك الاولاد؟ لا، ما عنديش. ها؟ لا، ما عنديش. مطلقه بلا ولاد؟ اه. مطلقه بلا ولاد. شحال بقيتي مزوجه؟ عام، يامات كورونا. يامات كورونا. من تما بقيتي تزوجتي؟ حاليا ما عندك حتى علاقة، ما كتهضري مع حتى واحد؟ لا. الواتساب كيف حاله؟ كيفاش؟ ما فهمتش. الواتساب ما كاين حتى واحد موعده، كتهضري مع شي واحد؟ لا، ما عنديش. الحمد لله. البلية ما كايناش؟ لا. كتصلي الصلاة ديالك؟ الحمد لله. هذا هو المهم. مرضية الوالدين؟ ضروري. والديك في الحياة بجوج؟ الحمد لله. الحمد لله. هذا السيد اللي كتقلبي تزوجي به، الا كان في الرزق، شحال خصو يكون في عمره؟ ما بين 30 و 40 بحال هكا، ما يكونش فايت 40. ما بين 30 و 40، بين 30 و 40. واخا. الزيف كديريه ولا عاد درتيه دابا؟ لا، كنديرو. كديري؟ كنديرو. آه. كديري. هو ما فهمتش هاد كديريه، هزيتيه كامل، شفناه كامل، هزيتيه راه الزيف كامل باش طيبيه. بغيت نقادو. هو شاني. طيبي من الكاميرا وطيبي. نديرو، ولكن كنديرو، ولكن ماشي كامل. وهبطتيه. ماشي كامل. عارف، اسمع. ماشي كامل، كنديرو كان كيبان ليا شعري من الفوق شوية. ضروري كتخلي ديك القصة. ضروري، نكذب عليك. ايوا هذا زيف ميني كوبر. ماشي مشكل. 30 ل 40 عام، هذا السيد اللي بغيتي تزوجي بك، المواصفات ديالو؟ عادي يكون ولد الناس، ماشي شي مواصفات، يكون ولد الناس ويخاف الله وصافي. يكون ولد الناس ويخاف الله صافي. معنا سكينة في الشاشة كما كتشوفوها جميعا، سكينة 27 سنة، ساكنة في مدينة الصويرة. تحية للناس ديال الصويرة، اللي بغى ياكل الزيت المحرة، الصويرة. الشياض ما سيدي. الشياض ما. نعم سيدي. واخا نطلبوا الله تعالى يرزق هذيك المنطقة الشتاء والمطار، راه واكحة. نطلبوا الله تعالى اللهم اسقي عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وحي ذلك البلد الميت يا رب العالمين. وهاد السيدة هادي مزوجة مطلقة، ما عندهاش الأولاد وما كما بلية ما والو، كتصلي وبغات شي ولد الناس من 30 عام ل 40 عام يكون عا ولد الناس، يكون كما قلتي ما سمعتو قالت لكم يكون عا ولد الناس. اللي ولد الناس يكتب لي ولد الناس، واللي ولد الحرام يكتب ولد الحرام، باش نفرق، باش نعرف شكون ولد الناس شكون ولد الحرام. حيت اللي ولد الحرام راه كيعرف راسو. اللي ولد الناس شكون اللي ولد الناس؟ واخ بسم الله، ولد الناس بلاتي نشوف ولد الناس، نشوف ولاد الناس يكون عندهم من 30 ل 40، من 30 عام ل 40 عام ولد الناس. أنا بسم الله اجي نشوفوا هاد ولاد الناس اللي مصيفطين لينا هنا. طلع اخويا. السلام عليكم. كي داير ولد الناس؟ داير سي الفقيه بخير. كي داير ولد الناس بخير؟ طبعا الحمد لله، الله يبارك فيك. الله يحفظك. دير الكاميرا. مرحبا. صيفط علينا سي الفقيه، صيفط. بسم الله تفضل. انا بغيت نتعشى. مرحبا. تفضل ولد الناس، تفضل. ما بغاش طلع. كتنوز عليه. لا لا والله ما بغات تطلع ليا. عاود صيفط لينا. بلاتي صيفط لك دقيقه. عاود عاود عاود، الله يسهل عليك، عاود. انا صيفطها لك bloque. شكون اللي مهتم بهاد السيدة من 30 عام ل 40 عام؟ انا بغيتها. بلاتي نشوف هاد السيد هذا فيصل. طلع اخويا فيصل. السلام عليكم. عليكم السلام سيدي، بخير؟ الفقيه، لاباس؟ الله يحفظك. تمام اخويا. ما جاوبتينيش. لا لا، نصيفط. هي اسمح لي. السلام عليكم. عليكم السلام سيدي، بخير؟ داير بخير، لاباس عليك؟ بارك الله فيك. سميتك؟ الله يحفظك، فيصل. فيصل، حط تليفون وريح قاد. مرحبا. مسح لي الكاميرا، مسح الكاميرا الله يرضي عليك، راه مضبه. لا ما ديرش طبعك، ما ديرش طبعك. tricot tricot tricot، ضببتيها صافي. مزيان دابا؟ تبارك الله، كيف انت كنتي مضبب. الله يحفظك خويا الفقيه. دابا تنورتي، بخير؟ الله يحفظك. اسمك الله؟ فيصل. فيصل، شحال في عمرك؟ 38. 38 عام. فين ساكن؟ في كازا. كازا. اش كتخدم؟ انا خدام في واحد الادارة ديال ال transport. مزيان. فايت مزوج؟ لا. عمرك ما تزوجتي؟ لا. وهاد السيدة سمعتي النداء ديالها؟ اه سمعت. تفضل هضر معاك. سلام. وعليكم. مرحبا اختي. الله يبارك. شنو المتطلبات ديالك؟ انا درت النداء ديالي، المتطلبات ديالي بغيت ولد الناس وصافي، يكون يعني درويش ويخاف الله وصافي. مرحبا مرحبا، يكون خير ان شاء الله. سوليني شي حاجه، سوليني لا. عرفتي واش نسولك؟ المهم انا فايت ليا كنت مزوجه ومطلقه. انت اول مرة تتزوج واقيلا؟ لا، انا اول مرة. انت ما عندكش مشكل هي تكون مزوجه مطلقه؟ لا لا، ماشي مشكل، تكون بنت الناس هي ومعقول. كاينين بنات الناس، باقي بنات الناس واخا كيكونوا مطلقات كيكونوا بنات الناس. مطلقه طلقات لسبب. لا. فهمتيني؟ ضروري. لسبب. هذا هو اللي كاين. كيما الراجل حتى هو كيطلق لسبب بحال بحال. صح. تاخذها عزبه وتلقاها حرام. صح. فهمتيني؟ ما بقاش ديك واش هي مزوجه ولا ما مزوجه، بقات في الاخلاق واش كاين الاصل. صح، لا باينة فيها بنت الناس، كتبان ليا سي فقيه بنت الناس وما. انت شنو الشعور ديالك؟ وحتى هي تكون معقولة وصافي وبنت الناس ومرحبا بها. شنو اختي، قابله على السيد ولا لا؟ بالنسبة للسكن، انت ساكن بوحدك ولا كاري ولا ما فهمت؟ لا انا كاري. Oui. اين بلاصة في كازا؟ في الولفه. فهمت. مرحبا. انت ساكن بوحدك بعدا؟ لا، كاري بوحدي، oui. اش بالك اختي؟ ما عرفتش والله، ما عرفت. شوف هو انا ما عرفتش. لا. المهم انا بغيتيه ما بغيتيش بحال عادي. انت نطقي. ما عرفتش. بقيتي ساكته، واش عباد الله هنايا، بغيتي ما بغيتيش عادي. خليها تفكر السي فقيه، خليها تفكر. لا ماشي نفكر، ما فهمتش زعما نهضروا هكا مباشرة ولا ما فهمتش. شوف الفقيه، شوف السي الفقيه، انا ما نقول لك. كيفاش نهضروا مباشرة؟ ما فهمتش. يعني سولني باغا زعما على شي حوايج تقريبا. مثلا السيد واش كيصلي، واش فيه شي هضري بديه؟ معاه نيشان، هضري هضري غير هضري، خذي راحتك. قولي قولي، ما عندك، قولي ماشي مشكل. يعني فيك شي بديه ولا لا؟ لا لا، ما كاينش داكشي، ممنوع. انت يلا. يكون خير ان شاء الله. كتصلي بعدين؟ ضروري يا سي فقيه، كاين شي واحد ما كيصليش في هذا الوقت؟ والديك معاه في الحياة؟ لا، الوالد الله يرحمه. ما الوالدة؟ الوالد كاينه باقا في الحياة. اش بالك اختي؟ يكون خير. انا بالي بعدا راجل معقول صراحه. الله يحفظك سي الفقيه. بالي انسان استاذ تناوي معقول ناوي الحلال. وانت راك عزيز عليا السي الفقيه، ديما كنصيفط لك انا بلا حتى شي حاجه، ديما راك في البال وديما عزيز. الله يحفظك. دابا انسان فقيه، انا ما غنتزوجش به. انا ناسي. السيدة كنشوف. والفقيه بصح. مرحبا، والله الا مرحبا. ناوي معاه المعقول. صافي، انا غندير لها abonner، مرحبا بها، كانت شي حاجه. Abonner، واش بغيتيها ولا ما بغيتيهاش؟ مرحبا بها، راه قلت لك انا الاول، كون ما بغيتهاش كاع ما نصيفط لك. ها هذاك الشيء اللي كاين. انت بغيتي هذا السيد؟ الا كان فيه المعقول مرحبا، نقول. انا بالي فيه المعقول. هذا شي هادو اللي ما فيهمش الزواق بزاف تيكون فيهم المعقول، باغي يتزوج. لا لا، ما كاين لا زواق لا نفاق لا والو. هذا الشيء اللي كاين. هو ديري لي abonner وهضروا تفاهمتوا، الله يسهل. ان شاء الله. ديري لي abonner. انا درت لها abonner. يلا الله يعاونكم. الله الله يحفظك سي الفقيه، تحياتي. الله يعاونكم، تحياتي لكم، سلام. مشكلة هذه. ولكن ما بين ما جيت ندير الكاميرا صافي كنتي هبطتيني. حطي التليفون ديالك. واخا. كان مزيان. الو. مالي ياك؟ عندك شي صداع؟ لا، ما كانش دابا. دابا الو. الو. دابا مزيان، بخير؟ بخير الحمد لله سي الفقيه. الله يحفظك. سميتك؟ سميتي سهيله. سهيله. سهيله، شحال في عمرك؟ في عمري 20 عام. وانتي سويهله نيت ولا صعيبة؟ انا سهله. ياك؟ سهله. شحال في عمرك؟ 20 عام. 20 عام، باغا تزوجي؟ اه. دخلنا لك والله. اه. سهيلة 20 عام، فين ساكنة؟ فاس. فاسيه؟ اه. فاس. وش كديري في الحياة؟ كنقرا، مازال كنقرا، عندي العام الثاني، دايرة l'anglais، وبغيت شي راجل يخليني نكمل قرايتي، وهذا ماشي زعما. كيفاش؟ قلت لك باغا شي راجل اللي يخليني نكمل قرايتي، فهمتيني؟ زعما نتزوجوا ويخليني نكمل قرايتي، ماشي شي حد اللي فهمتي ما يكونش كيدعمني ولا شي حاجه. هاكاك. وانتي مبليه؟ لا لا لا، ما مبليه الحمد لله، ما والو. وكي دايرة مع الصلاة، تصلي شوية ولا والو؟ لا، كنصلي ديما، غير الحجاب اللي مازال ما دايرهش، ما كلشي كنديرو، زعما الصلاة كنصلي كلشي. هاكاك. ودقيقة الله يرحم والدين. دقيقة الله يجازيك بخير. خذ راحتك. انت جيتي مع رزقك. اختي. الا سمحتي لي واحد، انا ندير لك abonner نعاود نطلعك، صافي؟ صافي واخا. الله يحفظك، بارك الله فيك. دقيقة الله يجازيكم بخير. تلفت، نأدي واحد الواجب احسن من هادشي كامل، نسيت ما اديتوش، احسن من هادشي كامل ديال الدنيا، فهمتيني؟ واحد الواجب. انا هنا انا بلا ما نقطع، ياك بلا ما نقطع، انا هذا نمشي، خليكم انا نجي. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. ما لا اله الا الله محمد رسول الله. تقبل الله، الله يتقبل من الجميع، الله يتقبل من الجميع. الصوت ما شاء الله، الله يحفظكم. تقبل الله، تقبل الله من الجميع. الاخوان والاخوات، شحال وصلنا دابا؟ شحال وصلنا تقريبا دابا؟ شحال وصلنا تقريبا ديال الوقت؟ درنا 45 دقيقة، 45 دقيقة ياك، 45 دقيقة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير الحمد لله. اش كتعاودي؟ الحمد لله بخير. كاين شي زواج عندك في ال live؟ ها؟ كاين شي زواج عندك في ال live؟ موجود. بغيتي تزوجي؟ لا الصراحة بغيت غير نعاود الظروف ديالي والمشاكل ديالي، الا قدر شي واحد يعاونني. مالك ياك لاباس؟ انا كنعيش في الزنقة وكنبات في الزنقة.